عليكم البنات، نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذه الدورة ديال الصالون رائعة زوينة. شوف كيفاش كتجي في التفريشه. هذه الدورة هذه فيها 13 متر في ال rouleau، كتبقى simple بحال هكا، وفيها 4 ديال المخدات ديال الديكور، وفيها 4 كاريين و4 طوال و11 خديه. شوف كيفاش خدمناها بالنسال وال délavé والمجدول وال galon، شي حاجة qualité، شي حاجة زوينة. المطروز، شوفوا هذا راه المطروز ال qualité. هانتوما كنزومي لكم كيفاش جا. هذا راه المطروز، هذا غير solde زوين مخير اللي كان مهتم وباغيه. هذا فيه 10 ديال 11 مخده كبيرة و4 طوال ديال الديكور و4 كاريين و13 متر. المدينة مدينة كازا، والارسال راه جميع البلدان داخل المغرب وخارج المغرب. والمدينة مدينة كازا، واللي كان مهتم وباغيها نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30. الثمن ديال هذه الدورة 1400 درهم، 28000 ريال. مرحبا بكم والف مرحبا. واللي كان مهتم نمره التليفون ها هي على الشاشة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعندي عاوتاني هذه رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن، باش طوب. شوف كي خدمناها مخدات ديال الديكور ديالها كيفاش جاو زوينة رائعة فنه. هذه حتى هي فيها 10 الخدادي مخيطين مصايبين كبار بحال هكا بهاد الخياطة هذه، كلشي زوين كلشي première. شوفوا كنزومي لكم الطرزه كيفاش جات، المخيطات ديال الديكور كاريين والمخيطات الطوال حتى هما كيفاش جاو، والطلميطه كتبقى simple بحال هكا حتى عندك، كتبقى rouleau حتى لعندك وفصليها على العبار اللي عندك، على عبار السدادر اللي عندك. هاد الدورة هادي كنقول فيها 10 ديال المخاد و4 ديال المخيطات الطوال و4 ديال المخيطات كاريين و13 متر. الثمن ديالها حتى هي 1400 درهم. اللي كان مهتم وباغيها مرحبا به. مدينة كازا، والارسال راه جميع البلدان. مرحبا بكم والف مرحبا. واللي كان مهتم وباغيها نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا المطروز الرائع ما شاء الله، خضر ملكي، شي حاجة مبهجه، شي حاجة زوينة. شوفوا الطلميطه ديالها كيف دايرة، شوفوا الخديه ديال الديكور كيف دايرة، المخدة الاخرى الكريه حتى هي كيفاش جات خيره، شي حاجة معتبره، شي حاجة زوينة. المخاد الكبار شوف كيفاش جاو. هنا نحيد لكم تشوفوا كيفاش جاو في الزواقه. هاد الدورة هذه فيها 4 ديال المخدات الطوال بحال هكا، وفيها 4 كاريين، وفيها 8 ديال الخدادي بحال هكا، وفيها 3 بحال هكا، يعني 11 خديه. الثمن ديالها اللي كان، وهنا كاين 12 13 متر، ال rouleau فيه 13 متر. اللي كان مهتم وباغيها عيط على هاد النمرة 06 54 05 34 30. الثمن ديالها 1300 درهم. شي حاجة solde، شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité. المطروز انا كنقول لكم شي حاجة qualité المطروز، ها انتم ماشي شي حاجة عادية راه المطروز. مرحبا بكم والف مرحبا. واللي كان مهتم وباغي شي حاجة يتصل على هاد النمرة ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهاد الدورة المبره، شي حاجة qualité digital، شي حاجة زوينة. انا كنزومي لكم شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité. ها انتم première خدمنا بحال هكا بالمكرامي. ها انتم شوفوا الورده ديالها كي دايرة، شوفوا الورده ديال الطلميطه حتى هي كي دايرة، شوفوا المخاد ديال الديكور كيبقاو 4 بحال هكا طوال، واللي بغاهم كاريين صايبهم ليه. هاد الدورة هذه فيها 14 خديه بحال هكا مخيطه مصيبة، وفيها 4 ديال المخدات طوال و14 متر من الطلميطه بحال هكا. هاد الزواقه هذه شوفوا الطلميطه ديالها كي دايرة، ها هي rouleau، ها هي الخديه ديالها حتى هي كي دايرة. قلنا 14 متر و14 خديه صغيرة ديال 70 كيف ما كتشوفوا بحال هكا. اللي بغاها وكان مهتم 2000 درهم. راه شي حاجة مزيانه، شي حاجة première، شي حاجة qualité، ديك الرطبة ديك الزوينة اللي ما كتلصق فيها لا خمله لا والو، شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité. اللي كان مهتم وباغيها مرحبا به والف مرحبا. يتصل على هاد النمرة 06 54 05 34 30. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.